كل كاتب له هوية. يعني انا احب الكتابات العميقة وايد. تلاقينها بالقلم النسائي ام بالرجالي؟ والله تصدقين بالاثنين يعني.